السلام عليكم صحابتي الزوينات، المهمات الغاليات، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم نهار جديد، فيديو جديد. عرفتوا والله البنات ما نكذب عليكم. المهم دابا نعست ولدي قبيله، جاد نعست هو الاول وجليل بقى مع واحد التمرين. يلا نعست دابا شي شوية، شي 10 دقائق دابا باش نعس. كما قلت لكم صافي جلست كان غير نعس ولدي، كنجاوب الواتساب، كنجاوب على les messages مع ما كنساليش وداكشي، كنبدا نجاوب شوية بشويه. صافي قلت غادي نسالي نجاوب على الواتساب صافي وغادي نوض للكوزينه، بغيت نوريكم شي حاجات بغيت نوريهم لكم صافي. ويلاه جلست فوق سميتو وكحلت. انا ما كنبغيش نكحل، انا بطبعي بنهار قليله كتشوفوني مكحله، كنكحل بالليل بحال هكا والصباح كنغسلو. خاصني نشري ماسكارا ما بقاتش عندي. كنكحل باش الصباح نغسل وجهي باش يلا يبقى شاد داك شوية الكحل، باش ما كنبغيش انا عينيا مكحلين بزاف، مع نتوما عينيا كحلتهم كيبانوا صغار. ايوا المهم كما قلت لكم البنات، كازا فوق سميتو فوق ال coiffeuse القنت ديالها. ما عرفتش شنو جيت نجبد دابا. انا دايرة التليفون لا دايرة التليفون الاخر. كان طالقه واحد ال vocal ديال واحد الاخت من بعد دوز commande. كنقول لكم هادشي طرافي راه مشات عين. طالقه ال audio ديالها، التليفون موقفاه، ما عرفت شنو كندير. طاحت لي شي حاجه، يلا جيت دابا انا ما رديتش، بقيت دايرة بالي مع ال vocal ودايره بالي مع التليفون. جيت نهبط ويدخل فيا القنت ديال ال coiffeuse، دخل فيا الحنك. هانتوما شوفوا شو كزراقت، شوفوا شفتوا عرفتوا يا البنات الضو شعل في اختكم الضو. دابا زراقت مع الشعا، كنزيد الشعا ما كتبانش. شفتوا ضربني لهنايا، عاد دخل فيا القنت ديال ال coiffeuse دخل فيا لهنا. عرفتي كي غتصبح، ما عرفتش كي غتصبح، غتصبح زرقا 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 زرقا. نحيد هذا. شوف كنوريك على كنتقصح. ايوا قال لكم تمشيو غير في مشاكم الله، مكتب عليا ناكل الدقة هادي. والله العظيم عرفتي كنحس بها سخونة دابا، كنحس بها كنحط يدي بحال كنحس بها سخونة. المهم ما علينا. قال قولي يا نهى صافي ورينا داكشي، طحتي كليتي الدقة بصحتك وراحتك. ماشي مشكل. عرفتوا البنات ديك الضربة ديال اللي كضربوا رجلكم مع القنت ديال مع القناته ديال الصالونات، ولا وكتضربوا صبعكم ولا داك العظم اللي تيكون عندنا هنايا في الرجل. عرفتي راه صافي الضو كيشعل البرق البرق. تقريبا ماشي بحالها، ولكن هادي حيت شوية كاله عليا، عندي الهويرات عندي شوية حنيكات كاله عليا، mais تقصحت، ولكن ماشي مشكل نكبروا وننسى. المهم دابا البنات شنو بغيت نوريكم، يلا اختي نوريكم واحد الحاجة تصوبات، بغيت نوريكم الجديد عاوتاني، خليكم معايا ما تبخلوش على اختكم نهى ولا بنتكم نهى واحد like لهاد الفيديو كتعز عليكم. يلا نمشيو للكوزينه باش نوريكم داكشي في الكوزينة. المهم البنات اول حاجة بغيت نوريكم الجديد اختي. غنشارك معاكم هاد الطابليات ولا ما عرفتش، المهم كل وحده كل منطقة وشنو كتسمى. المهم هادي، حنا كنقولوا لها الطابليه او كاين اللي كيقول لها التخميله. المهم هذا اول موديل هو هذا كما كتشوفوا، هذا اللي كيجيب توب ديال هذا ال cuir، هو رطب يعني ماشي غيسخنك، وديال الحنش يعني الشكل هذا اللي فيه بحال ديال الحنش. هذا الموديل الاول البنات، فيه 3 ديال اللوينات دابا نوريهم لكم. هذا الموديل الثاني كما كتشوفوا. ها انتم اختي غندير لكم اليوم ال lookbook ديال الطابليات. والله الا كنشوف راسي وكنضحك. المهم زربت la vidéo لحقاش الفيديو جاني طويل، داكشي علاش اضطريت انني نزربو. المهم déjà، هادو خديتهم من عند زكية، هي راها متتبعه وفيه وقريبه ليا، يعني راها même 2 دقائق كنكون عندها. déjà خديت من عندها هاد الموديلات هادو، خليكم معايا تشوفوا المحل ديالها. اللي كنت خديت من عندها الطابليات ديالي ديال الكوزينة، راه خديتهم من عندها البنات. هانتوما كدير الصبابط هنايا، الصبابط ديالهم ديال الطابليات، كاين هادو ديال الفرمليات. هانتوما التوب ديالهم زوين. كاين عاوتاني ديال ال cuisine، هانتوما ديال السربايه، شو كدير كلشي. وجابت الجديد في هادو، هانتوما طابليات ديال العيالات هكا الكوزينه. هاد ولكن زوينة خفيفه، شفتوا فنيونه. كاين هاد الموديل هذا، كاين هاد الصفيفر وهاد l'orange. فيها هاد جوج لوينات ياك؟ لا، فيها ثلاثة اللوينات. فيها ثلاث. داك بال orange. orange والصفر، اها. فيها ال gris simple. ال gris. هاو. اه ها. اه هو. اه هاد ال gris simple. البنات، وليتي كديري la livraison؟ مازال. ها ديري توصيل. ال livraison خاصها ياك وريتك كيفاش. هي خاصها ال client، راك عارفه دابا. المهم دابا المحل عندي، شتي السيده، شحال من واحد ما عارفوش. جيت في هاد البلاصه. يعني شحال من واحد ما عارفش المحل، يلاه دابا يلا تعرفوا عليه الناس. المهم البنات، غنخلي لكم النمرة ديال كنزه هنايا. زكيه. ويلي. بحال بحال. كنزه، عرفتي ديما كنغلط. ماشي مشكل. ديما. النمرة ديال زكيه، نخلي لكم النمرة ديال زكية هنا. ولكن شوفوا، الا كان هكا عندها شي commande هكا لشي بلاصه، صيفطي. الا كانت commande، اما الا كانت pièce هكايا ما عرفتش، ما حيت باقي ما دايراش هاد la livraison. باقي ما دايراهاش صراحه. المهم البنات، هانتوما لا كانت هكا شي وحده بغات شي commande هكا تكون دايره، تواصل مع زكيه صافي ودير معاها. واللي بغات تجي عندها هنا في محمديه، راه كاينه في ديار كنزه، راه en face. كازا، في درب السلطان. اللي بغى مثلا سلا، راه كاين محل في درب السلطان. وراه عندهم البنات محل في درب السلطان. قصرية عزيزه. قصاريه عزيزه. المهم الرقم ان شاء الله راه هو يعني تما. المهم البنات اللي في كازا، اللي بغاو يمشيو عند المحل في كازا، راه هي غادي تنعت لكم المحل في كازا وكلشي وتقول لكم الرقم ديالو فين كاين. واللي هنا في محمديه، تواصل معاها في رقمها اللي غنحطو لكم هنايا وتنعت ليه وتجي عندها هنايا المحل. كما قلت لكم، جميع الالبسة المهنية كاملة كما كتشوفوا، كلشي كلشي كلشي. كلشي ديال الفندقه ديال الفندقه ديال كلشي. كلشي. وين مهني، حيت كانت عند كاينه البيضاء وكاين الزرقاء ديالها، كاين ديال ال ménage، كاين ديال la cuisine. كاين ديال ال ménage، la cuisine، قلتها ديال infirmière، كلشي كاين البنات، ها نتوما. ديال ال sécurité ديال يعني كلشي كلشي، جميع المهن كاملين اللي كيتحتاجوا هكا البيسات يكونوا خاصين. ها نتوما هذوك ديال ال ménage، يعني راه تلقاوهم عندها. ها نتوما شفتوا. ايوا هادشي اللي كاين كبيدات. المهم كبيدات، اللي بغيت نوريكم اختي هو انه اخيرا صوبت الليت الكوزينه. ها نتوما يا اختي، شفتو كي جا. دابا شوفوا كيف جا دابا مع الاضاءه. بغيت نطفي الضوء تشوف وين فرحانة بالضوء ديالها. هانتوما البنات، شفتو كي جا. ما يبانش لكم، ماشي كان كيحسب لي غيبان لكم في الليل. بغيت نقلب الكاميرا، ما بانش مزيان، ما بانش كاع. عرفتوا يا البنات، كنت باغا يبان لكم، ولكن مع الاسف يبان لي انا اللي زعما كاين مباشره، ولكن نتوما ما يبانش لكم. عرفتوا الجو واعر واعر واعر، ولكن مع خسارة بان لكم هذاك الشعر ديالو. نشعل الضو. المهم ماشي مشكل. ها نتوما كبيدات، شو كيفاش جا. ها نتوما جا، صايبوا ليا، جا زويون. ها نتوما. ايوا صافي، دابا راه خاص غسل البوطه مع جاو ركبوا داكشي، ركبوا في العشيه. مني ركبوا ما غير شطبت، بقى هذا، قلت تن من بعد نغسلو. كما قلت لكم، ها نتوما دار ليا واحد الساروت ديالو هنا، شفتوا هنايا دارو هو هذا ال LED. علاش غتشوفوه باين؟ لانه ها انتم فين داروه، داروه هني، ما داروش ليا في القنت في الحافه، داروا ليا هنا. داكشي علاش اضطر انه يطلعوه من هنايا وركبوا لي. صراحة عبد الملك البنات، شوفوا عبد الملك كان عنده بزاف، عنده مع بزاف ديال، عنده مع ال électricien، عنده مع داكشي ديال ال plombier، عنده مع بزاف ديال الجليج، يعني يقدر يدير لكم شحال من bricole. وركبوا ليا. المهم شريت لي انا، شريت ليه ساروت هنايا، ها هو باش كنتحكم هنا صافي، وهو جا صايبو داكشي كما كتشوفوا. المهم صراحة جا مزيان. ايوا المهم البنات، لقيتوني رجع لي الخاميه لانه طاحت لي عاوتاني، حيت انا ما دايراش لا جعبه، دايرة لا غير ديك ماشي زعما لاصقه fixe، غير هذوك اللي كيتزادوا هي اللي دايرة انا. كان طاحت لي، عاود ركبها ليا اليوم. المهم ان شاء الله غادي نشوف شي rideau هكا الكوزينه. دابا البنات جيت غادي نغسل. شوفوا هذه حالتها كي دايرة، ما نعاودش لكم كي لقيتها. ولدي بغاش يتعشى، كلا غير cornflakes، ما بغاش ياكل معانا. غادي ندير هاد الطنجره هادي، درتها غير ترطاب شويه. دابا غنخشي هادي وهادي في الماكينه، صافي. وديك الحامضه نديرها في الثلاجة وغادي ندير نخدم الماكينه. البنات، عرفتي جمعت لي الماعن كاملين، جمعت الماعن ديال الصباح. ما نكذبش عليكم، الماكينة كبيره، ما يمكنش نبقى نصبن كل شوية، نغسل كل شويه، ما ديوش عليا. فقلت ندير نخليها تجمع، وفعلا ورغم ذلك الماكينة باقا خاويه، ما عامراش. هانتوما باش نوريكم، هانتوما شوفوا، راه ما عامراش بزاف. هادشي كنقول لكم من الصباح، قولي لي شلم يعني كتقولي من الصباح الماعن اللي تغدينا فيهم، صافي. وغادي نزيد عليهم هادشي، صافي. وغندير واحد الحجرة ولا ما غنديرش، نديرها نص حجره، صافي، نص طابليت، صافي. وغادي نخدمها وغندوز نغسل هادو. هادو ما نديروش الماكينة بطبيعة الحال، هادو غنغسلهم البنات. شوفوا شوفوا الحالة كي دايرة. ايوا صافي، هادشي اللي كاين البنات. والبوطه وقيله كنخليتها الصباح، حتى الصباح نغسلها. ايوا هادشي اللي كاين. كان عليا شي قبيلة الضو، كنشوفوا الاضاءة دابا شحال زيانت. بحال شي واحد ضربني بشي طلعت بطات واحد القهوه. ايوا المهم ماشي مشكل، عادي كيوقع هادشي، الحوادث كيطراو، الحمد لله ما عندنا ما نديرو. المهم هانتوما كيفاش دابا بانت مزيان هادي. شوف شفتو حتى هادي زوينه. عرفتي فين هي la carte visite ديالها؟ وريها لكم، دايرة هنايا، ها هي. غنصور لكم la carte visite ديالها ونخليها لكم هنايا في مصوره. وهذه الاخرى ما بانتش قولها مع الشعر، ها هي شفتوا. غنعلقهم دابا كلهم، نستفهم هنا. كل مرة خصني ندير لكم وحده، كل مرة نبان عليكم بوحده، نبان عليكم اختي بالتزالات ديالي، زعما كي راني حادقه شكا راسو دازا من هنا. قولي شكون اللي باقي حامل الشقة؟ راه الشقة طلعنا في الراس والطياب طلعنا في الراس، انا عارفه اللي كاين. فين واش غدير البنات؟ ولكن ضروري هادي اختي كتهنيك ما كتخليكش توسخو حويجاتك، ما كتخليش جافيل يطيح عليك. انا عرفتي شحال مرة كنشقى غير مؤخرا فاش كانت الروينه هادي، كنت شقيت واحد الكانطوره كحلة، كانت هذيك كنجبدها غير في المهام الصعبة مع جافيل وكثرت les produits اللي كنستعمل، جيت نطلع عليها لقيتها كلها طاشات كما قلت لكم البنات. صافي هادشي اللي كاين. هما دابا كانت عندي وحده اخرى عطيتها الليلة وصافي. سميرة اختي عندها بحال هادي في الكحل، قالت لي واش بغيتي بحال هادي في الكحل؟ قلت لها لا صافي، déjà عندي الاحمر و déjà عندي ديك الاخرى اللي كان عندها ديك في الجناب كنمسح بها في بايطات، صافي وليت خديت هادي زدت هادي وهادي كاينه. ايوا هانتوما اختي شكون؟ مرحبا مرحبا، يلا زيدوا زيدوا ما بقاش، زيدوا ما بقاش. يلا الكبيدات ديالي غادي نقول لكم ما غنمشي ننعس، والصباح نفيقوا عاوتاني، نفيقوا الوليدات كيف العادة. شنو غنديروا ديال الحياة، الله يعاوننا يا ربي. يلا كبيدات خليكم، نتلاقاو غدا. وانا نقول لكم صباح الخير. المهم هذا الغد ليها البنات، نهار جديد. مشاو الدراري من المدرسة صافي، وانا شنو نقول لكم، بقيت في بلاصتي وبقيت درت واحد القصة وصافي وانا نتلاقى حدايا لقيت راسي صافي رجعت نعس بدون ما حسيت شو حقلنا، يعني فقت غسلت وجهي وكل شيء شوية، قلت بلاتي شوية بلاتي ما نوضش دابا، صافي طلقت قصة حدايا لقيت راسي صافي نعست واحد ساعة واحدة اخرى. صافي هنا فقت غادي ندير هكا نعمر ليا اتاي نفطر، ولكن قبل بعدا راه جمعت بيتي، ما بغيتش جمعت بيتي بيت ولادي حتى هو، عاد صافي حليت الدار باش حتى هو يدخل داك البريد تاع الصباح، طرف داكشي اللي خصو يطرف، المهم راكم عارفين. صافي جيت هنايا دخلت الكوزينة درت الحوايج يتصبنوا هنا، صافي سال ليا التيد. المهم انا التيد اللي كنستعمل هو ديال داك ABC، حتى هو زوين البنات واقتصادي. دابا راه سال لي بقى دابا التصبينه هذه صافي وخصني نعاود نشري. بالنسبة للبنات اللي سولوني على العبار اللي عندي في الكوزينة، البنات ماشي كنتجاهل الكومونتيرات ديالكم، حاشا ولله. هانتوما من بعد ما جمعت بيت ولادي خليته يتهوى كما كتشوفوا، صافي. ها نتوما نقي نقي نقي. المهم دوشت عليا راه بعض المرات شي كلمة كتشد فيكم ما كتبغيش تحيد. بالنسبة لواحد البنت سولتني على داك ال cadre ديال دوك الطابلويات كيفاش ملصقاهم. لا عقلتي اختي راه كنت ملصقه واحد الطاجيرات هادوك بلاصتهم، دوك البيسات ديال الطاجيرات غير حطيت هادوك محطوطين شادين في دوك الفيسات اللي كانوا déjà ديال الطاجيرات صافي. يعني قالت لي كيفاش لصقتيهم. بالنسبة للبنات كما قلت لكم انا راه ما كنتجاهلش كومونتيرات ديالكم، حاشا ولله، ديما كنجاوب على الاسئلة ديما ديما ديما. ما عرفتش غير حيت كنسى ما نجاوبش في داك الفيديو داكشي علاش، اما راه ماشي ما بغيتش ولا كندير بالعاني، لا البنات. بالنسبة للكوزينه ديالي فيها 4.5، 4.5 البنات في الطول، و1.84 متر في العرض. عندي في كوزينه في الطول 4.5، 4.5 متر، وفي العرض 1.84 متر. دابا حيت باغي البنات يشوفوا واش نفس القياس ديال الكوزينة ديالهم. هادشي اللي كاين البنات بخصوص الكوزينة بالنسبة للعبار. صافي. بالنسبة للاسئلة راه جاوبتكم البنات. شوفوا مول الرخام غادي يقاد ليا شي حاجة، المهم راه الا جا ولا شي حاجة يقاد ليا راه غادي يعني نحط رقمه ولا ما عرفتش، المهم غادي تواصلوا معاه ان شاء الله، حيت باغي قالت لي واحد الحاجة ومهم باقا عنده واحد الخدمة وغادي يقول لكم كلشي. واحد البنت قالت لك راه تركب فابور، ما يمكنش تركب يكون فابور الا كان شي واحد من العائلة ولا شي حاجة، impossible يكون تركب فابور، ولا الله اعلم اختي الا شي واحد معرفة ولا شي حاجة. اما باش مول الرخام شي تقداي ليه السلعة ويجي يركبوا لك فابور، هذه راه ما تمكنش. ايوا صافي. المهم جيت البنات هنا نصايب، قلت زعما كي نجي نصايب واحد les cupcakes. هنا راه فطرت البنات، درت غير شوية خبيز سخنته، داك ال parisienne ما كليتهاش كلها، سخنتها وكليت، درت فيها املو اللي كنت خديت من المعرض ديال اللوز صافي، كويت اتاي صافي، فطرت ونضت بعدا درت الغدا لولادي. درت غير ديك الطنيجره هكا، درت فيها شوية ديال غير شوية ديال اللحيمات هكا، ماشي اللحم الدجاج، مع شوية ديال هكا فلفله، المهم واحد الخيلوطه. المهم درتها في الغدا. بعد المرات كتعجبني ديك الخيلوطه نديرها صافي. هنا طاب حدايا راه نتوما الطنيجره فيها الغدا. صافي. فهاد الوقيته هادي صافي قلت نجي ندير هكا لولادي ما يديو معاهم المدرسة، لان سالاو ليا حريشات، ما بقى يعني ما بقى ما يديو معاهم. صافي قلت هكا جاتني الفكرة ان نوض ندير هادو صافي. المهم كان كلشي في امان الله. عندي هاد القوالب déjà اللي كيدخلوا الفران بلا ما تحتاجوا لل moule، لان ال moule ديالي انا صافي قدام وصافي وما بقيتش صافي حيدته. ايوا صافي قلت بما نشري واحد اخر، ولكن كان عليا نخلي هذاك بما شريت واحد اخر. هادي ما ديروهاش لانه ما كتعرفيش راسك واش تعاودي تشري ولا لا، باقي ما كتبش لي وقتهم. صافي كما قلت لكم درت جوج بيضات، كاس سكر على حسب الذوق. المهم كان كلشي في امان الله. درت الخليط خليته شوية، خليته ثقيل زعما، حيت انا عارفه هاد ال madeleines تيبغيو الخليط يكون صافي. المهم كلشي كان مقادير هما هادوك. حكيت الحامض باش يجيو منسمين، درت دانون، درت الزيت، المهم راكم عارفين، درتهم في الفران صافي. ايوا هانتوما البنات غادي نشارك معكم كيف خرجوا. صراحة هادو مولفه كنديرهم ديما، مولفه كنديرهم، غير اختي ما عرفتش اش وقع ليا هاد المرة هادي والله العظيم. بالنسبة لهنا درت ليهم، هبطتهم لتحت، هذا هو الغلط اللي درت، هبطتهم لتحت كان وشعلت العافية من التحت. شكروا مثلا كيهضر معكم شي واحد كتقولوا ليه راني كندير les cupcakes، راني كندير les muffins، راني هادي، راني كنطيب في الفران. انا قلتها هي شي ثلاث الناس، عرفتوا يا البنات. شوفوا ما عرفتش يعني، واخا رغم ذلك خليت الخليط ثقيل، ولكن شوفوا باش ما نجيش نكذب عليكم ونقول لكم زعما راه ما صدقوش ولا ما نصورهمش نقول لكم صدقوا ونكذب عليكم. لا هادشي اللي كاين البنات، هادشي اللي عطا الله اختي. كتسمعوا لهم يجيو مقبين. دابا انا شنو الغلط اللي درت؟ انا كنظن ماشي من الخليط، عرفتو مناش؟ انا هبطتهم من تحت هنا والعافية مباشرة تحت منه، ما عرفتش شنو قال لي راسي. مولفه كنخليهم في الوسط وكيطلعوا العجين، الخليط ثقيل، لكن ها نتوما ساحوا، ولكن ماشي مشكل. اش غادي ندير البنات؟ هادشي اللي عطا الله. غاديش نقول لكم زعما راه جاو زوينين، باقي خصهم يتحمروا واحد شوية، خليهم نعطيهم غير الدراري ياكلوهم. اصلا دايرة غير الدراري، ماشي مشكل. المرة الجاية ان شاء الله نصايبهم. ايوا المهم دابا لقيتوني البنات صافي جمعت المعينات، غنغسلهم ونطلع نشر حويجات في السطح. جليل كيضحك عليا قال لك ما جاوكش كيفاش موافق وحديتهم بعينيكم. المهم البنات ماشي مشكل، بعدا راهم مرطبين اختي. ها نتوما كيجاوك الجاد، شوف شوف واعري جاوني طايحين واعري. كيجاوك اجي اجي كيجاوك طايحين ناعسين مساكن. شوف شوف ولكن بنان دقتي وباقي ما دق. اجي اجي بلاتي اجي. ناري البنات جاد عرفتي باش كيعجبني ما كيبغيش زعما كيحصل ليا خاطري، قالك طايحين ولكن جاو واعرين. كي جا بصراحة قولي بصراحة قولي والله جواعر. واعرين ياك. كي جاوك جليل صراحة بلاتي انت حليتيها باش نشوف. اجي نوري اجي نوري شد باش نوري مرة. ها انتم البنات شوف شوف هو المذاق كاين ولكن الشكل ما كاينش. مايش نضحك يا ربي خرج الضحك على خير. ايوا المهم الدراري غيلبسوا حوايجهم باش يمشيو للمدرسة وانا غنطلع نشر الحوايج، غير يمشي ونمشي نطلع نشر الحوايج. المهم خليكم معايا في فيديو. انا درت لهم جوج عاد. اجي هنا اجي اجي جات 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 اجي اجي كول هنا ولد، كول في الكوزينة ما تاكلش ليا تما لا يكول. كي جاوكم بصراحة عرفتي البنات قسما بالله مولفه اللي كنديروا ليهم ما كيبغيوش كيديو المدرسة وكيرجعوهم. وهادو دابا راه كلا جات جوج جات جوجات راه كياكل في الثانية وجاري كلا وحده ودرت كليتي كليت هذه الثانية. لا دي الثالثة. لا الثانية. علاش انت غادي وعاد غادي يدي معاه جوج وخوه جوج صافي. المهم هما نفعوا دابا. هذه راه محيده اللعيبة ديالها صافي نمشيو نصايب لهم الصباح البنات اللي كندير لهم خبز وكندير لهم داكشي داير. اما العشية كندير لهم شي حاجة بحال هكا صافي، قرعه الماء بعد ما راس بنانه بعد ما راس dessert. المهم داكشي اللي كاين. ايوا صافي دابا نجمع لهم la boîte هادو ديالهم الماء نعاود نعمر لهم قريعاتهم صافي. وصافي هنايا البنات مشاو وليداتي للمدرسة صافي. طلعت بهاد الشميشه بهاد الحرنه، ماشي الشميشه الشمش الحرنه، طلعت فيها ما كنحملش نشر في الشمس البنات حق الله العظيم. هبطت راسي كالبيضه وحق الله، عرفتي كاع داك الشمس ضربات بيا، حيت ما كنبغيش صراحة نشر في هنا. راه مشيت كنطلع على الدراري مع كيبانوا لي هنايا، حيت المدرسة كتبان لي en face ليا المدرسة، يعني كيمشيو وسط يعني قراب قراب قراب، يعني 5 دقائق كيكونوا تما، يعني كيمشيو المدرسة اصلا حدانا في المجمع ديالنا. فيعني بقيت هكا واقفة كنشير ليهم بحال هكا صافي تدخلوا للمدرسة. الحمد لله بعدا مدرسه قريبه، بعدا هذه حاجة مزيانه تكون مدرسه قريبه لك كتهناي من داك ال transport وكلشي. بالنسبة لهذا زعما واش تنقص ال transport، واش تنقصات 100 درهم عندك الثمن اللي كنت كنخلص عليهم، ماشي شي حاجة. ايوا زعما غيتحيد ال transport، زعما ال transport ما غاليش، ال transport ما غاليش صافي. كما قلت لكم البنات باقا تصبينه واحدة اخرى، ولكن خصني تنشري التيد سالا ليا دوك les jours ديالهم صافي. غادي نخليهم تنجيب التيد لي تنتقدى ليهم التيد، عاد نكمل الصابون صافي ونهبط نمشي. ما عندي فين نخرج، ما عندي ما يتقدى صراحة. انا الساعة غير الدار ملي كتكون شي حاجة راه غتكون صافي. غادي نمشي نجلس نشوف les commandes ديالي. بالنسبة للبنات اللي مدوزين les commandes بغيت نقول لكم صبروا معايا شوية، لحقاش l'aspirateur كانت مقطوعة. المهم لقيت عند واحد السيد انا غادي ناخذها من عنده، داكشي علاش تعطلت عليكم. بالنسبة لواحد جوج اخوات كومونداو aspirateur صبروا عليا. حتى البنات اللي بغاو ديال ديك l'appareil ديال ازالة الشعر، المهم البنات ان شاء الله يصبروا شوية وغادي نصيفط لكم ال commande ديالكم. وشكرا لكم على الثقة ديالكم، شكرا لكم على الدعم ديالكم المتواصل معايا. كنتمنى منكم البنات تبارطاجيو القناة وما تبخلوش على اختكم نهى بالمشاهدة الفيديو. هذه الحاجة الوحيدة اللي كنقول لكم، كنتمنى تفرجوا في الفيديو. حتى ما كنتوش مسالين خليوه دايز تعاودوا تفرجوا فيه ولا لا يخطيكم. هانتوما شوفوا السما عجباتني هذا المنظر قلت نصوروا لكم. شوف عرفتي كنشر وكنزعيني الفوق، عرفتي واحد الجو في السما خطير. صافي كما كتشوفوا البنات، هادو هما حويجات وليداتي. انا حوايجي قلال. يلا البنات، مع السلامه.